وضعت هذه الساعة اللي يكاد يخفيها لأننا لا نتدبر فيها، ونظل نسأل وسنسأل أين الساعة؟ أين الساعة؟ ما أين الساعة أهي؟ أين ساعتك أنت؟ يعلمه هو علشان تجتهد أنت عملت إيه؟ قرأت في هذه الساعة اللي هتكون لك أنت، اللي أنت هتكون مقياسها، اللي من خلالها ستعي كيفية تقدير الله بقدر ما توصلت من بعد كوني من خلال المعادلة النسبية، وبعد إيماني من خلال الإيمانيات الفطرية، وبعد عبادات من خلال العبادات القانونية اللي وضعت فروض مفروضة بقانون دين يسمى يوم الدين. فعندما يكاد يخفيها ها نحن نراها، وستشكل لنا الصفر رقم واحد بالنسبة لمن يرى، ولكن بالنسبة لنا إحنا رقم 3، لأن هذه الساعة عندما رأيتها تشكل لك هذا الصفر أو الرؤية، يتسبقها الصفر مما تكونت، ويتسبق هذا الصفر لوقع الرياح مما تسمى الدائرة المفرغة، ويكون لنا هذا الهواء مقياس بمقياس مجهري نرى. هذا الزراع اللي يدينا ساعة بها 4 عقارب ويوم به 4 أيام ذكرناها، دل على رقم 5. أين هو الرقم الخامس؟ يعطينا مقياس الحديد، لأن 4 مكونات الأرض ماء نار هواء تراب، وبينتهي لأن هذه العناصر ال4 يعود من خلالها الحديد المؤدي لتكتل هذه البقع. يبقى هذا رقم 5. رقم 5 يدلنا من خلال عبور الأقطار، يدينا اليوم الخامس 50,000. ومعنى 50 أي 5 تشكل الأمة أي الدائرة المغلقة، ونواة الذرة الدائرة المفرغة إلى أن تتكون، وبالمتشابهات إلى أن تخرج هذا النجم من ذاك الأم أي ذات الشمس، لأنها ستعمل بهذا الميقات 9 أشهر، ستنجب ابن هذه ال9. فالأم تشكل النواة، ونذكر الأرض الأم الكبرى عندما أنجبت هذه الذرة فتشكل رقم 50، ونراه ووضحناه من خلال الشرح على القمر ونجم الزهرة إلى أن نعي المادة السوداء كيفيتها وقطرها. فهنا بنرى رقم 5 من خلال هذه 4 أيام يوم 50,000. ويوم 50,000 يعطينا 10 أقطار، كل قطر يضاهي ما نحن فيه الآن. يعني هذا القلم سيشكل لنا مقياس لما تفضل به الأخ الفاضل، وسنبدأ من خلاله النشأة والعروج بشيء مبسط لا يهرع الأمة، لأن الأمة مش ناقصة هرع ولا تعب أعصاب ولا نوم في البيت ولا قلة عمل. ما هو كفاية اللي إحنا فيه. وبعدين لما نلاقي القيامة قايمة في 21/3 الأرض هتتقلب على دماغنا، والدنيا هتغرق، وأمريكا هتسيح على بعضها مية وتيجي على مش عارف إيه. وطبعا هنعمل إيه؟ بقى لها شهر ولا شهرين نمكث في بيوتنا بقى الشهر ولا الشهرين دول، ننتظر لا زرع ولا آلة ولا تفكير ولا أكل، من يجي له نفس ياكل هو يموت وإلى آخره. فالأمة لا ينقصها ما يزيد وبلها وخبلها فتقوى الله في النفس المضادة، ولكن يوجد بينهما ما هو خير لكلاهما، وكلاهما مقياس للجميع. فهنا بنرى لواقح الرياح الدائرة غير مفرغة، الدائرة المفرغة سيتكون منها ما يسمى الذرة، وتشكل لنا الصفر، والذرة المجسمة بشكل الأرض الأولى ل7 والسماء الأولى ل7، لأنها مقياس النجم بتدور به كل الاتجاهات كده يعطيك كروي، ولكن الحركة أسطوانية، والحركة الذرية تدور هكذا هكذا من أعلى إلى أسفل، والأرض تقع في المنتصف. وبناء عليه لوقع هذه الرياح
تجسدت منها هذه الذرة اللي بتشكل لنا سن هذا القلم، يشكل لنا الوصف الحقيقي 101 بحت حتى نعي 50 كيفيته. هنا الذرة تتكون من 3 عناصر: زوجان الرتق زائد ذرة النار. زوجان الرتق من كل الأزواج، ورتق لأنها تحمل من كل الأزواج، وأعطانا مقياس الحرارة لأنها ستكون العامل أو الفصيل أي العنصر اللي سيؤدي لفتق هذه الأزواج وتفصل تفصيلا من نعاج إلى بقر إلى بني آدم إلى بني ديناصور إلى وهكذا. فعندما تكونت الذرة تكونت من زوجين رتق زائد ذرة نار بشكل سن القلم. عندما تم الانفجار تم مش هوجائي أو كل ذرة تتطاير من خلال الانشطار اللي هو بنراه الآن عشوائي من خلال تجاربنا، يشكل تجارب عشوائية، ولكن عندما يقول الله كن فكل كينونة تعي أين كنتها وستكن حتى يجمع لك ما يسمى كون بقانون كن، وتدبر الواو بينهم بين الكاف والنون. فعندما قال كن فأخذت قطر كروي متساوي الأضلاع بكل الاتجاهات بشكل كروي ومقياسه 1000 عام. مدار النجم أسفله نفس البعد، الأرض تقع في المنتصف. فهنا عندما قال كن انتصب الظل وبناء على هذا الانتصاب جسد يوم الأربعاء اللي بيها بقى رقم 1 الأرض اللي منها اتنشأت عندما قام هكذا الظل ومشابهه هنا، والأرض تقع في المنتصف اللي هي سن القلم. فهنقول أن سن القلم بقى الآن في المنتصف، نشئ من خلال الذرة تكون ظل به يشكل ساعة بها 4 أيام، ونحن بمنتصفه في جميع الأحوال أينما كنت وأينما ذهبت. وبناء عليه بنرى أن هذه الذرة تجسدت شكل واحد، رقم 1 أعطتنا شكل ساعة. أرض عقرب يدور 24 ساعة، قمر يدور عقرب يدور شهر، الشمس عقرب يدور عام، النجم جمع نجوم عقرب يدور 1000 عام، وهذا هو اليوم وقد انتصب به 4. أين رقم 5؟ بنرى من خلال عروج الذرة الذرية من خلال هذه 4 عناصر مكونات الأرض، وعندما حللناها كيميائيا وفيزيائيا وجيولوجيا وجدنا أن هذه الذرة الحديد مش من مواد الأرض وليس لها صفة بالمرة، ولكن تكونت حتى نعي، وأنزلنا الحديد فيه بأسا شديد، فبينزل بمقاييس ذرية تؤدي إلى تكتل واستخراجه من الأرض من خلال المادة. وبناء عليه رقم 5 يدينا الرقم الخامس للعناصر الذرية، لأن ال4 دل على 4 أيام اللي لها 4 عناصر: ماء نار هواء تراب حديد. ماء نار هواء تراب. الحديد يعود من مدار النجم، يبقى من هنا من مدار النجم عندما يعود الحديد يبقى وضع لنا مقياس حركي ذري. فعندما نشأ الكون كل ذرة اللي للقمر طلعت للقمر، اللي للنجم طلعت للنجم، اللي للأرض طلعت للأرض. بناء أن الأرض هي مقياس كأم الأزواج، أم هذه الأزواج، وهي في المنتصف وتشكل لنا المقياس اللي تشكل الصفر، أي الذرة اللي تجمعت من الهواء وشكلت لنا نقطة الصفر، تشكل لنا محور الارتكاز، هذا الصفر اللي رأيناه في سن القلم، وبقى في المنتصف، هنا في المنتصف، وله ما يسمى الكون والكون المضاد كما ذكره، ولكن نذكر نحن الكون لأنه ملموس كذرة ملموسة، والكون المضاد إنه لا يرى من خلال الأغلفة الجوية عدة، ولكن نعي كيفيتها من خلال هذا المقياس. فوجدنا أن هذا المحرك يعمل بدفع رباعي لأنه موجب لرقم 5. وجدنا هنا فرن اللي يشكل
النفايات اللي هو في المنتصف كما ذكر، ولكن ما أنا بقول هو فيه سوء فهم في الموضوع، ولكن ليست في المعادلة النسبية البسيطة، ولكن برضه في الفهم الحاجة البسيطة اللي زي ما شابه اللي احنا من خلال الحديث بنراه، والتوصيف من خلال شكل أي النموذج المبسط. فبقت الذرة في المنتصف، أعطتنا مقياس، فهذا المقياس رقم 5 يعطونا يوم 50,000. المقياس ده الألفية دي تشكل لنا قطر فيه 4 أيام، بعد ذلك ما عادش لا شموس ولا مجرات، يشكل كما ذكر أخي الفاضل هكذا، لأنه هنا المقياس. بعد ذلك يسمى بما يسمى فراغ كوني، أي خلاء كون، بما يسموه العلماء خلاء كوني، أي الدائرة المفرغة بقانون المثلث. بتمر عبر هذه الدائرة المفرغة 10 أقطار، كل قطر مقياسه بعد هذه الأرض من مدار 1000 عام النجم إلى أسفلها، تعي كيف أنه 1000 يعطينا. فهنا عندما يعمل هذا المحرك حتى يعود لنا بطبخة الحديد، أعطانا رقم 5 اللي منه تكون الحديد، وبناء عليه الحديد تلاقيه رقم 5 في التكوين. فدل على ما يسمى عروج. عروج ايه ده بقى؟ عروج الضوء عبر هذه 10 أقطار، وقلنا القطر مقدار قطرنا احنا 1000، يبقى هذا اللي يسمى ذراع، يبقى 10 أذرعة ولكن تسمى أقطار لأنها بوابات. فعندما تعي ذراعك اللي هو أنت فيه وسيشكل لك مقياس كألفية وهتبدأ من الصفر، عندما وعيت كيفية تكوينها من لا شيء لواقع رياح دائرة مفرغة، ولكن اعلم أن بهذه الرياح أو بهذه اللواقح نواة التكوين أي العناصر، ولكن اعلم أنها دائرة مفرغة رقم لا شيء، رقم 0 يشكل تكتل بشكل رواكد، ده يبقى ده 0 بقى رواكد. هذه الرواكد ستخلق لأنها تجمعت، خلقت بهذا الشكل، وكذلك خلق آدم. فعندما وجدنا هذا الدفع الذاتي دل على 50. 50 دي يوم 50 بيعطينا 10 أقطار بين كل سماء وأخرى. القطر يعني ذراع، عندما نعي أن هذا ذراع وسيكون لنا ذراع بداية اللانهاية، وخد 77 إلى أن تسكر 0 الميسرة مقياس. شوف احنا وصلنا لإيه دلوقتي؟ 9 و9. ما احنا لو علمنا ان من 1 ل 11 ما وصلناش عند 9 و9، كان 1 اعطانا 11. ليه؟ لانه سينفلق من خلاله فلق يقتني ما به من 1 بشكل ذراع، ستقيس به 10 أذرعة وتسمى 10 أقطار، بوابات بين كل سماء وأخرى. ولنا هذا الذراع مقياس بما أنه قائم على 7 أيام، يكون مفتاح ل7 المثانة من خلال هذا الصفر اللي نحن فيه يشكل الأرض ومنها الانطلاقة. مقياس. فهنا عندما يخرج هذا الظل، هذا الذراع، فهذه 10 أذرعة اللي بتشكل أقطار بوابات السماوات، لأن يلينا السماء الثانية بتاعتنا إحنا بعد 10 أقطار، وبعدين الثالثة بتاعتنا إحنا اللي ليها أرض تحت، وبعدين السابعة بتاعتنا إحنا اللي ليها أرض 7 تحت، وبعد ذلك هتبدأ في رقم 2 الزوجي، يبقى رقم 1 من الأول هتبدأ به كما بدأت من 10 11، بدأت من بعد 10 أنت هنا هتبدأ من بعد 7 الواحد، اداك 10 هنا مقياس حتى تعي أنك بعد 7 في رقم 1 8 لا يعلوه من يسعى حتى يعي كيف يسعى وإلى أين ويكن بقانون كون.
ويكون سبب كنه المقياس العلمي اللي سيهديه إلى عليون وخير ما يريد ويتمكن، وهو منه لله من خلال مقياسه وأنبياء اللي وضعوه لنا جميعا، ولم يبخلوا على مسلم ولا مسيحي ولا مشرك ولا ملحد به، ولم يفرض عليهم اعتي خلاص الا وما انت عليهم بمسيطر. زك. فلا بد ان نتعلم مما نقرا ويقال. فعندما يعمل هذا المحرك ويخرج هذا النجم مادة تسمى حرارية، هذه الحرارة بشكل ضوء مروا من خلال هذه 10 أقطار بيحوله إلى كتلة، لأنه قمة الوهن، لأن ما أعظم هذا الوهن عندما يتكتل يكون أقوى، وتكون لنا المسة اللي نغزو بها الجبال وننحت بها الجبال مقياس للحجر الكريم اللي يعد أعظم شأن كحجارة مكرمة. وهي لنا فوق مقياس، وكل حجر يحمل رائحته من مسك وخير فيحاء من كل أنواع الألوان. وخد 7 مقياس كما نرى 7 الآن مقياس، لأن وضع لنا 10 مقياس حتى نعي ما بعد 8 و9 و10. نقف أسفل 8 نعي ما معناها وما أسفلها حتى نعي إلى أي وكاء. هناك مش هنا، لأن رزقكم في السماء، عندما تعادلوا في السماء ترى رزقك هنا إنه لهين. أنت لو هتاكل عيش حاف وهتتدبر قانون وتكتبه وتكتب بدايته ونهايته حتى لا يضل بعدك واتكل على الله، أنت كده جنيت الدنيا والآخرة بمن عليها، ولا يعي عنك حد شيء في ساعة عشتها. وممكن تعيش تريليون عام تتكلم، ولكن لأن القانون يحسن بين هذا وذاك اللي وقته من وهن. فبناء على هذا الوهن اللي بيمر بشكل ضوء بيتكتل ويمر عبر 70 7 في 10 ب70 ذراع إلى أعلى. واعلم أن له مرادف حديد إلى أسفل من هذه المكونات، بس إلى أسفل ده ليها مقياس تاني، لكن خلينا هنا في المضاد، لأننا وعينا الأرض مقياس ومن خلالها هناخد الكون المقياس للكون المضاد اللي بنشرح فيه الآن، اللي بيخرج منه هذا الوهن اللي سوف كما تعي كيفية العروج ستعي كيفية الدرك والحركة الذرية الدائبة أي المترتقة ومتجددة من خلال الدوام أي دوام الحال، لأنها وضعت هكذا بداية للا نهاية، لأنها تحمل عرش الرحمن. ذرة ليس لها من مقياس ولا يعي عن علمها شيء لانهار عرشه سبحانه وتعالى، وأنت عالم وتعي هذا الكلام. فمن هنا بنرى أن عندما يعرض الضوء من هذه المساحة اللي هو النجم، وأعطانا الأرض في المنتصف تدور بشكل اسطواني مع حركة هلالية مبسطة تسمى حلزونية حتى تجري الأنهار بشكل مثلث متساوي الأضلاع سباعي وثماني، ولكن اعلم الكيفية القائمة على ذات هذه 7 و8 وكلاهما 7، ولكن هذا الشكل السباعي اللي يعطينا غلاف وحيز له أبعاد، عندما تدير المقياس الألفي كده يعطيك متساوي الأضلاع والأرض في المنتصف، لا تتحرك لا هي ولا الكواكب. هذه الحركة تسمى حركة ذرية، ولكن يوجد لدينا 4 كواكب لا يتحرك إلا من خلال فلقهم اللي قدر لهم خير قدر وبمقاييس نعلمها من الله وتعلم البعض بمقياس 9 والتسعة 9
من 1/10. فهنا الحديث يشكل لنا الحجة، وحجتنا يجسدها القانون، والقانون ينجب علم مستحدث ومتجدد، ميكنة مستحدثة ومتجددة من خلال القانون ذاته، إلى أن نعي الباقي ويكون لنا الأوبرج مقياس، إلى أن نعي أن سينجب ما يسمى معرض وقوانين مغذية لجهات يعلمها أهل العلم والحكام. ويا أهل الحكم نرجو من الله أن يريكم إيانا حتى ننهض على أقدامنا. ده رجاء من الله وليس من بشر به شر، حتى نكون بداية مبنى صرح علمي هرمي لا يرى، وتكون لنا المقياس اللي ترى، أي الكون والكون المضاد، والكون جسد لنا بشكل مثلث هرمي 3 أهرامات لهما هرم واحد لا يرى، ولكنه يعلم من خلال القانون. والمعادلة. القانون يشكل التاريخ، الألفية والزوجين، الحركة الذرية المنجبة لما يسمى الديمومة، لأنها الديبوبة. والمعادلة 9 و9 هذين الزوجين تراهما من خلال سيف التاريخ اللي يحمل لك نواة العلم كمقياس لما يسمى سيف، وشبه لنا كالسيف معادلة تاريخية لها بداية مؤدية إلى اللانهاية، وبدايتها مثلث تحط على 9 و9 نسبة 1، يتبقى زوجين. هنا سنعي كيفية 12 ال10 كيفية سعيها من خلال هذين الزوجين. وهذه 10 ادتنا اليوم، والزوجين أعطونا الليل والنهار مقياس إلى أن نعي ما بعد ذلك وسيخلق. إبليس من الوهن اللي هو لواقح الرياح بمقدار المضاد، لأن من هواء هو، وفينا نحن كنواة بشكل سعار حراري. ونذكر في الحديث النبوي والكتب النبوية توضأ واستحم. فهنا بنرى من خلال هذا المقياس المبسط أن هذه الذرة اللي بشكل معمل نفايات ينجب، هذا هو المقياس، وينجب ما يسمى بالذرة اللي ستخترق اليوم الخماسي اللي هو 10 أقطار. هذه 10 عندما نعي الكيفية القائمة على ذات الضرب، الرقم بذات ضرب البعض والضرب بالشيء والضرب بالرقم، بنرى أن هذا مشوار يشكل لهذه الذرة الضوئية حتى تتحول وتتكتل إلى حجر في السماء الأولى، ويعطينا له مقياس من خلال الحجر الأسود اللي ببكة، يعطينا مقياس الأولى للسابعة بعد 70 ذراع بتوعنا إحنا، لأن سيأتي 70 ذراع مقياس آخر، ولكن لكل ذراع باع وصاع. فمن خلال هذا العروج الذري الضوئي بشكل وهن يتحول ويتجسد بشكل حجارة كريمة مصفاة إلى أن تصل للسابعة عرش الرحمن، أي 7 الثانية مصفاة بشكل ثوب أبيض خير أبيض خير نور، وله مقياس، ووضعها لنا هنا مقياس ذري، مقياس
وبناء على هذا المقياس الذري اللي بيعرج منه وهن الضوء المؤدي لتكتل خير حجارة وأقواها بتبدأ من السماء الأولى مقياسها الحجر الأسود إلى أن نصل للمصفى، ويكون لنا الحجارة هنا مقياس من خلال اللون الأبيض للماسة أو الزمردة أو إلى آخره. وصلت لأرقى استوى على الجودية مع مراعاة لونها الدال على اسمه. وبناء عليه بتعرج هذه الذرة 70 ذراع، 7 سماوات، بين كل سماء وأخرى 10 أقطار. السبعة هنا كأيام ومقياس 7، بنقول 7 في 10 أي النواة اللي أنجبها هذا الظل 10 حسنات. وبناء عليه بتخترق هذه الذرة ما يسمى 7، بنضرب 7 في 10 ب70 ذراع إلى أعلى ومرادفهم إلى أسفل، لأننا في المنتصف. فعندما تصل إلى 70 لأعلى بتاخد اللون الأسمر. بعد ذلك لها عروج أيضا ولكنها عروج مرئي، وتكون لنا الصخرة اللي مقياسها بين وبين غلاف الأرض. هنا لو اجتمعت أهل الإنس والجن على أن يوقفوا حصوة دون أن يحملها مظلة لا تكون لنا مقياس هذه الصخرة اللي من المعجزات السابعة. فهنا بنرى أن أول مقياس يأتينا بعد 70 ذراع أسود في عليين، بيبدأ تصفيته إلى انتهي أين عليون. فهنا علمنا كيفية تجسيد الحجر الكريم وكيفية تصفيته، وأعطانا مقياس حتى يكون لنا بداية ساعة التدبر والتفكير، أي الوحي اللي سيوحي إلينا من خلال الفكرة. يا أخي ما هو أنت النواة، ما هو أنت بيوحالك عندما ربنا يهديك إلى فكرة أو حالك هذه الفكرة، ومرسل لأنه أرسلك، ونبي منبئ لأنك ستنبئ بما ستعمل وستصنع وما ستقول، وما لأنه مقياس ويشكل روح، وجد تبصم من خلالها درجتك الفنية الصناعية، ومن الذرة للمجرة مقياس. أين أهل المقياس؟ من هذا المقياس المسمى بنسبية وقوانين، أين أنتم يا أهل النسبية والمعادلات والقوانين من هذه المعادلات الكونية والقوانين الكونية؟ أي اللي تعلمون أنتم ماذا أنجبت وأعلنا وقلنا، بس أين من يعي حتى يكون صاحب هذا الشيء؟ لأن لا نعطي أي شيء إلا لصاحبه، أي إلا لصاحبه. وهنا تعدت الدرجات والمعادلات والعروشات والمقاييس لأنها كونية، ويكون ما ذكرنا هذا مقياس نتقي رب العرش العظيم فيه حتى ننهض بأنفسنا من خلال ميراث نعي قدره هنا وهناك. فرأينا أن الظل في منتصفه الأرض تشكل الكون، أي الكتلة أي الوزن اللي ينتهي بكون كما تفضل علمنا، وكون مضاد. هذا جسم يرى وله معادلات، وذاك لا يرى ولكن له مسميات ومعادلات. وهنا إذا يوجد ذرة واحدة فارغة دون أن يعلمها الله بما تأوي من فراغ به أحياء لا نعي عن مسارها شيء لانهار العرش، ولو وقفت هذه لانهار عمودها، وهذا العمود ينتهي بعرش الرحمن.
فأقامها للدوام ولنا للأنام والدواب، لنا وللدواب للأنام، وبناء عليه يدور بهذا الشكل مع الحركة الإسطوانية. يعطينا الأزواج 12 و12 ليل ونهار، وبعد ذلك نهار بنهار بنهار حتى نهاية فراغ فراغ فراغ، لأنها مبسوطة مقشوطة، كما شبه لنا أنها هنا مقشوطة لأنها بالمقياس المقشوطة مقشوطة، ولكن لها أبعاد نسبية علمية كونية حركية بشكل دائري، أي هذا سر الحركة الكونية والميكنة الكونية، الحركة الدائرية اللي تسبب فيها العنصر الثالث اللي ادى لفصل كل الأزواج، العنصر الذري الثالث. يبقى هنا تعمل بهذا الشكل الأسطواني، وللنجم مكانه، وهذا الغلاف عندما يأتي انفجار النجم هذا يعود منه بما يسمى شهب، وبعد ذلك يعرج ما سيكتل ووضحناه من خلال الحجر الضوء اللي يشكل الوهن، ويعود الحديد لتكتل هذه البقعة اللي تشكل الوسطية حتى نعي أننا في المنتصف، وتعمل الذرة الذرية هكذا وهكذا، ولكن العمودية تشكل لنا ساعة لا عوج ومحكمة ومحكمة، مع مراعاة وضع الديمومة المؤدية لإنجاب بداية للا نهاية. فالخير يكمن وآت، وسيكون لكم هذا المثلث مفتاح لما ذكرناه وأنتم تعلمون من الله سبحانه وتعالى. عاش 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 اللي قال الكلمة بحكمة وفي الوقت المناسب.